بسم الله الرحمن الرحيم. شركة الطرابيل للاستيراد والتصدير أول مصنع لماكينات القطر بلوتر بالشرق الأوسط. الحمد لله بعد أن علمنا الله نحب أن نعلمكم كيفية استخدام الكور الضروري برنامج القطر بلوتر. أولا لتغيير مقاسات الصفحة نضغط في الجانب خالي، ثم نضغط هنا على الوحدة، ثم نختار سنتيمتر. نحول المقاس الآن بالسنتيمتر. نقوم الآن إن شاء الله بعمل رسمة مربع، مثلا الضغط على أيقونة المربع ثم الضغط على المربع هكذا، لتلوينه بالضغط على الماوس من الجانب المفتاح الأيسر للماوس يتحول مربع بلون، ثم نغير القلم الداخلي بالضغط على المفتاح الأيمن بالماوس هكذا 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 يتلون. لمشاهدة التغييرات نقوم بتكبير الخط هكذا، نجد أن الخط يتغير بالضغط على الكليك يمين بالماوس. المهم لمعرفة مقاس من هنا المقاس، هنا العرض والطول، ونستطيع أن نغيرهم من هنا أو يدوي هكذا، يدوي هكذا، أو من هنا مثلا 50 سنتي مستطيل في 20 سنتي يتغير هذا المقاس. بالنسبة للمربع لو أردنا عمل هذه الحواف دائرية بالضغط على هذه العلامة ثم عملها دائرية هكذا. وللرجوع نعمل كنترول Z، وأيضا تصغير حجم المربع يدوي هكذا، ونقوم برسم الدائرة بالضغط على علامة الدائرة من هنا وهكذا الدائرة، ولتلوينها بالضغط على زر الشمال للماوس هنا، ثم بالضغط على دائما على هذا على علامة السهم العادية في الكور، ونتحكم أيضا في مقاس الدائرة من هنا. مثلا هذا مقاس الدائرة الآن 20 في 20. ندخل إلى شيء مهم جدا، هو تصدير أي شكل من هذا إلى برنامج الأرت كات الخاص بالقطر بلوتر. مبدئيا عند تحديد مقاس أولا للإرسال نحتاج تحديد مثلا إرسال الاثنين المربع والدائرة بمقاس معين، نعلمهم مع بعض ثم نختار المقاس وليكن 50 سم في 10 سم. الآن تحول مقاس العرض والطول. سنقوم بعمل كتابة أيضا حتى نكون قد قمنا بعمل كل الخيارات اللازمة للإرسال للقطر بلوتر. نقول هنا الحمد لله رب العالمين، ونكبر حتى نرى. ثم نختار نوع الخط بالضغط من هنا، الآن الخط هكذا. دائما عندما نرسل قطر بلوتر لابد من تحويل كل شيء لفيكتور، سواء مربع سواء دائرة سواء أي شيء. ولنجد في الخطوط مشكلة كبيرة، مثلا إن مسحنا التفريغ الخط من هنا وحولنا الخطوط إلى لون الأسود سنجد أن الحرف به تقطيعات. التقطيعات هذه لابد من إزالتها، لابد من إزالتها. عندما نريد أن نزيلها نضغط على كلمة Arrange ثم Shaping ثم Wild، تختفي مرة أخرى. نعلم، لأن لابد أن تعلم حتى يعرف الكمبيوتر أنك تريد أن تعمل عملية معينة على جزء أنت حددته. Arrange Shaping Wild الآن أصبحت بدون تقطيعات بالداخل. نعيد لونها إلى الأسود ونمسح الخط. لتصدير أي شيء لماكينة القطر بلوتر فايل اكسبورت، ثم نختار الاسم الملف وليكن الطرابيل، ثم نختار امتداد الخط من هنا من سيف طيب. الخط الذي يذهب إلى الكمبيوتر هو كلمة BLT بلوتر، الوحيدة التي بها BLT HBGL بلوتر، الوحيدة التي بها كلمة بلوتر. ثم نقوم بالموافقة ثم اكسبورت ثم اوكي. هكذا تكون الكلمة صالحة للإرسال إلى ماكينة القطر بلوتر من خلال برنامج الأرت كات.
شكرا.